وتيجي تعمل لها اشعه وتحاليل. طبعا هي كانت مريضه MS، تصلب متعدد، فكنت دايما بقول لها ما ينفعش تاكلي ابدا مقليات. فمامتها تقول لي تصدق هي لسه واكله فرايز امبارح. كل مره بيحصل لها هجمه كان بسبب ان كان في مؤثر سابق الحدث ده. المؤثر ده كان عباره عن ايه؟ دايما بتاكل فرايز. المهم فانا رحت طبعت لهم ورقه كده، ايه الحاجات اللي احنا لازم ما ناكلهاش والحاجات اللي لازم ناكلها. من الحاجات اللي لازم ناكلها ايه بقى؟ البيض. لازم ناكل بيض، في كولين. الكولين ده مهم جدا في بناء الاعصاب. استاذنكم اي حد مريض لازم ياكل بيضه مسلوقه. موضوع المقليات مش هتكلم فيه، مفيش مقليات، خلاص مفيش مقليات، مفيش مقليات. مشروبات غازيه لا. طيب امال اكل ايه؟ طيب عاوزك تاكل لازم كل يوم فاكهه. هتقول لي بقى الموسم بيقول لي ايه؟ هقول لك يا باشا تاكل برتقان، حضرتك تاكل تفاحه. اهم حاجه في كل يوم ثمره فاكهه بتتاكل مع البيض. لازم ورقه خضراء. تقول لي بقى جرجير، خس، كابوتشا، سبانخ، المهم في ورق اخضر بيتاكل، ده شيء اساسي ومش هينفع نهرب منه. طبعا الطبيب المعالج هيبقى مديكوا اوميجا 3. الاوميجا عشان مهمه جدا، نهتم في اكلنا سمك سلمون، تونه، سردين، كليات. واللي اهم من كل اللي انا قلته ده شرب الميه. نشرب ميه كتير. لازم ابقى عامله حسابي او عامل حسابي ان انا عندي ازازتين ميه. الازازتين دول جنبي طول اليوم بقسمهم. لحد دلوقتي شربت كام كوبايه؟ نص الازازه. فانت لازم تبقى عامله او عامل حسابك ان في كميه ميه بتخلص. هتخلصها ازاي بقى؟ دي بتاعتك انت. خلاص. وطبعا في الاخر انا هقول لك يعني جمله مهمه جدا. اي مرض في الدنيا هو نظام حياه. نظام الحياه ده لو اتبعناه بشكل جيد خلاص احنا ضمننا بنسبه كبيره جدا ان احنا قادرين نواكب المرض. مش كل الامراض بناخد لها حبايتين وتخف. في امراض مزمنه، في امراض بنتيجه عاداتنا الخاطئه، فاحنا محتاجين نصلح من عاداتنا. مش نهايه المطاف ان انا جالي المرض. نهايه المطاف لما بطل اتحكم في عاداتي اللي بتسبب المرض او بتقلل من حدوث الايه، تزود من حدوث الاعراض او بتقللها. يا رب اكون قلت كلمتين خفاف وكل الناس تستفاد بيهم يا رب.